السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هنتكلم على الموضوع الثالث معانا في التشيست، وهو عبارة عن التشيست اوسكالتيشن. مش هنتكلم على البركشن عشان البركشن مش بيجي في الامتحان غالبا يعني. فان شاء الله النهارده هيبقى موضوعنا على الاوسكالتيشن مينلي، يعني هنبدأ نتكلم على شوية امور كده من النظري، ونتكلم عليه في العملي برضو، ايه نعمل له بريف سريع كده. طيب انا بالنسبه للاوسكالتيشن انا بعمل ايه في الاوسكالتيشن؟ بعمل ان انا بشوف بسمع اصوات النفس، بشوف الاصوات اللي خارجه واللي طالعه، وبالتالي كل حاجه بتعكس لي حاجه معينه، هل الشخص ده طبيعي، هل في مشكله او ايا كان. تمام. طيب انا ايه المواضيع الاربعه اللي انا هتكلم عليها مين النهارده في الاوسكي بتاعي؟ قال لك هما اربع حاجات عباره عن الاير انتري والتايب اوف بريذنج والادد ساوندز والفوكال ريزونانس. تمام. طيب اول حاجه معانا بقى نتكلم عليها هي عباره عن الاير انتري. والاير انتري بتعكس لي الهواء اللي داخل واللي خارج من اللنج. يعني مثلا انا حطيت السماعه على صدري، على صدر البيشنت، وبعد ما سلمت عليه يعني والكلام ده كله، حطيت السماعه على صدر البيشنت. تمام. فابدا ان انا اقول له خد نفس يا حاج وطلعه، لقيت ان الصوت طالع تمام رايح جاي وتمام وطبيعي. طيب حطيتها على الناحيه اليمين بقى او الناحيه العكس، يعني اما اجي احطها الناحيه التانية يا اما تطلع شبه اللي قبلها يا اما تطلع مختلفه، اقصر او ايا كان يعني، او اطول حتى، لان يكون انا مثلا بدات بالحاجه الايه الاضعف. تمام. فبتلاقي ان يا اما ان هم باي لاترال ايكوال، يا اما ان ايكوال، يعني وان هم ايه مش متساويين مع بعضهم. تمام. طيب بيعكس لي ايه دوت؟ بيعكس لي ان هو المشكله لو موجود اصلا مشكله، فهي عامه اللنج بحالها، ولا هي اصلا في حته معينه في لنج معينه، مثلا كولابس او سكليوز مثلا في الفرتبرال كولوم، فضغط على لنج معينه مخلي ان هي ايه مش قادره ان هي تكسباند بشكل كويس، ولا الاثنين طبيعيين اصلا وهم بايلاترال ايكوال، يعني مفيش اي حاجه، هم نورمال بريذنج عادي. تمام. طيب بعد كده بتبدا بقى يكلمك على ده بالنسبه للاير انتري، يعني بعد كده هيبدا يكلمك على التايب اوف بريذنج. والتايب اوف بريذنج المره دي مش هيقول لك عليه زي الموفمنت اللي انا كنت بقول لك عليها في الانسبكشن بتاع التشيست. المره دي انا لما اكلمك على التايب اوف بريذنج هقول لك على النوع، مش اللي هو ثوراكو ابدومينال ولا ابدومينال ثوراسيك ولا كده، لا النهارده انا بتكلم على فيزيكولار ولا برونكيال بريثنج. ايه الفرق ما بين الفيزيكولار بريثنج والبرونكيال بريثنج ده اصلا؟ يعني ايه اصلا الفيزيكولار بريثنج دوت؟ من اسمه جاي ان هو من الفيزيكال، يعني ايه برضو؟ يعني ان هو حاجه جايه من الالفيولاي، عشان الالفيولاي هي عباره عن فيزيكلز. تمام. فهو بيبقى عباره عن البريثنج اللي بيحصل على مستوى الالفيولاي. تمام. ان هو اكستشينج بتاع الهواء بيحصل على مستوى الالفيولاي. طيب البرونكيال بريذنج اللي بيميزه ان الاكستشينج بتاع الهواء بيحصل على مستوى البرونكيولز، مش بيحصل على مستوى الالفيولاي. بيبقى الالفيولاي مثلا فيها مشكله ما، فمش بيحصل اكستشينج بشكل كويس. طيب انا عامل رسمه كده ابدا اوضح فيها الفرق ما بينهم هما الاثنين. طيب انا عندي هنا النوع دوت بيبقى اسمه اللي هو ايه الفيزيكولار بريذنج. الفيزيكولار بريذنج هنا دوت عباره عن ايه؟ عباره عن ان الهواء دخل هنا كده ودخل جوه الالفيولاي، وبدا ان هو يحصل له اكستشينج وطلع من الناحيه الثانيه بشكل يعني ايه سلس جدا ومفيش اي مشاكل. تمام. طيب بالنسبه بقى للبرونكيال بريذنج، البرونكيال بريذنج بتلاقي ان الهواء دخل من هنا كده، وبعد كده الالفيولاي دي اصلا مليانه، يا اما مليانه هواء يا اما مليانه فلويد مثلا او ايا كان، مخلي ان الهواء الجديد اللي داخل مش لاقي مكان ان هو يخش جوه الالفيولاي، فبالتالي بيقوم طالع من عكس الاتجاه على طول. تمام. بتلاقي ان هو في الشكل ده هنا كده طالع ايه؟ طالع على مستوى البرونكيول او تيرمينال برونكيول. فبالتالي الاكستشينج اللي بيحصل هنا بيحصل على مستوى التيرمينال برونكيول، مش بيحصل على مستوى الالفيولاي. طيب ايه الفرق ما بينهم هما الاثنين؟ انت اكيد عارف ان الفيزيكولار هو اللي بيحصل في الطبيعي، لان انا الطبيعي الالفيولاي بتاعتي هي اللي بتعمل اكستشينج. طيب ده برضو بيعمل ايه؟ يعني ايه؟ ازاي افرق وازاي دوت هيفيدني؟ افرق ازاي؟ انت عندك الفيزيكولار بريذنج دوت قلنا هو النورمال، ده بتسمعه، هو الصوت اللي انت لما تحطه على صدرك دلوقتي السماعه وتيجي تسمع، هو ده الطبيعي، ان هو ده الصوت الفيزيكولار بريذنج. واي صوت انا هتكلم عنه دلوقتي هو موجود في البلاي ليست اللي هتبقى في الديسكربشن ان شاء الله، تقدر ان انت تشوف الاصوات وتسمع، تقدر تسمع الاصوات. ازاي تشوف الصوت؟ ان شاء الله تقدر تسمع الاصوات يعني، وايه تبدا ان انت ايه تفهم الامور يعني بشكل كويس. تمام. طيب فاحنا عندنا الفيزيكولار بريذنج دوت بتاعنا، ايه اللي بيميزه؟ قال لك الفيزيكولار بريذنج دوت بيحصل ان هو بيبقى كونتينيوس ورا بعضه، ان هو انسبيريشن فولود باي اكسبيريشن. هتقول لي ايه ده؟ هو في انسبيريشن فولود باي انسبيريشن؟ اقول لك لا، بس اقصد ان الموضوع ايه متواصلين مع بعض، مفيش بوز في النص، مفيش وقت انا واقف فيه، بتلاقي ان الموضوع ايه كونتينيوس ورا بعضه. طيب
ايه تاني بيميز لي الفيزيكولار بريذنج؟ قال لك ان الفيزيكولار بريذنج بنلاقوا ان مده الانسبيريشن تبقى حوالي 3 اضعاف مده الاكسبيريشن. طيب ليه مده الانسبيريشن 3 اضعاف مده الاكسبيريشن؟ قال لك عشان احنا بنستخدم المسلز بتاعه الانسبيريشن. يعني لما بنيجي نعمل انسبيريشن احنا بنستخدم ماسلز، احنا بنستخدم طاقه. ليه؟ علشان نفضي، عشان نعمل مكان نقدر ان احنا نعمل ايه فيه، نقدر نفضي اسمه ده النيجاتيف بريشر يعني. تمام. طيب الاكسبيريشن اللي بيحصل فيه، بيحصل ان انا بكل بساطه ان انا بسيب الماسلز ديت وكل حاجه هتريكويل، هترجع لوضعها الطبيعي. يعني مثلا عندك ماسل اللي زي الدايفراجم مثلا، ماسل الدايفراجم دي بيحصل فيها ان انا بنزلها لتحت. هي كانت عامله قبه كده وانا بدات انزلها لتحت، فلما نزلتها لتحت ده خد مني مجهود وخد مني طاقه. فعبال ما باخد المجهود والكلام ده كله وبتاع ويفك المساء ويفتح السبيسز وبتاع، يبدا ان هو ياخد لي وقت. طيب الاكسبيريشن بيحصل فيه يحصل ريكويل مره واحده، كل حاجه انتهت بسهوله يعني. تمام. طيب ده بالنسبه للفيزيكولار بريذنج، وعرفنا كده نقطتين، المده بتاعته، وعرفنا ان هو بيحصل ايه في الاكستشينج يعني والكلام ده. طيب بعد كده عايز اقارنه بقى بالبرونكيال بريدنج. البرونكيال بريدنج قال لك بيحصل فين؟ قال لك بيحصل لما يكون الالفيولاي مش شغاله، ان هي مثلا فيها اير موجود قبل كده، فيها مثلا فلويد مسدوده بشكل ما. تمام. فبتحصل مثلا في حاله الكونسوليديشن. طيب ده بيحصل بعرفه ازاي البرونكيال بريدنج؟ قال لك البرونكيال بريدنج هو الصوت اللي شبه الصوت اللي بيكون موجود في تراكيه. لما بتيجي تحط السماعه تراكيه تسمع صوت رف جدا، وهتسمع ان هو حاجه قويه كده. لو حطيته في المكان اللي هو فيه برونكيال بريدنج مش هتلاقي فرق كبير، هتلاقي ان الاصوات تقريبا شبه بعضها. هي الفيزيكلز او الالفيولاي بتبدا ان هي تعمل سم سورت اوف فلتريشن يعني او كده. السكه اللي بيروح فيها الهواء من هنا لحد ما يوصل مثلا لللنج من هنا مثلا، بيحصل فيه فلتريشن للترددات بقى وحاجات كده. الصراحه انا مش موضوعي النهارده. فبتلاقي ان بيحصل فيه بعض الفلتريشنز وكده، فبالتالي بينتج لي صوت الجميل بتاع الفيزيكولار بريدنج. طيب بالنسبه للبرونكيال بريدنج الصوت بيفضل زي ما هو غالبا، يعني بيفضل ان هو الحاجات العاليه بتفضل عاليه او كده، مش بيحصل فلتريشن بشكل ما. تمام. يوصل تحت يلاقي ان الالفيولاي مليانه اصلا، فيعمل اكستشينج بقى ايه في التيرمينال برونكيولز دي. طيب ده بالنسبه للتايب اوف بريدنج. طيب بالنسبه للمده بتاعته، قال لك ان المده بتاعت البرونكيال بريدنج تبقى حوالي 1:1، مده الانسبيريشن قد مده الاكسبيريشن. لان انت لو تلاحظ هتلاقي ان مفيش ماسلز قد كده اشتغلت. انا ما وسعتش الفيولاي بالشكل اللي هو القوي يعني او كده، فمش الماسلز ما يعني ايه، الموضوع اصلا مش مستاهل يعني. ده هو دخل وخرج في نفس المكان يعني، فاهم؟ اللي هو ما عملش حاجه، فاهم؟ اللي هو كده على طول. بنلاقوا ان المده بتبقى حوالي 1:1، فبالتالي مده الانسبيريشن بدات تقل. تمام. طيب ايه كمان بيبقى موجود معايا؟ احنا قلنا هناك كان بيبقى المده بتبقى 3:1، هنا قلنا المده 1:1. هنا في البرونكيال بريدنج في ايه تاني؟ في ان الاكستشينج هنا بيحصل على مستوى التيرمينال برونكيول، ان الانسان بيبدا ان هو يتنفس على المستوى الاخير اللي هنا ده. تمام. بيبدا يتنفس على الحته دي. كمان حاجه برضو نسيت اقولها، هي عباره عن البوز اللي بيحصل هنا بقى. يبدا يحصل بوز بين الانسبيريشن والاكسبيريشن، ده بتبقى حاجه مختلفه يعني. احنا قلنا في الفيزيكولار ما فيش بوز، هنا في البرونكيال في بوز. هنا في الفيزيكولار 3:1، هنا في البرونكيال 1:1. بتكلم على المدد يعني الريشيو بتاعت المدد. تمام. طيب انا كده خلصت الجزئيه بتاعت الاير انتري والتايب اوف بريذنج. فاضل الجزئيه الثالثه معانا، هي عباره عن الادد ساوندز. الادد ساوندز هي عباره عن الاصوات اللي انا بحسها زياده عن الاصوات الطبيعيه. طيب ايه هي الادد ساوندز اللي عندي؟ قال لك عندك مثلا زي الويزز، عندك الكريبيتيشن اللي هو كراكلز، عندك سترايدر، بلورال راب. الكلام ده كله بيبقى اصوات اضافيه ممكن تعكس لي امراض ما. طيب ايه بقى الاصوات ديت؟ هنبدا بالويزز. الويزز عندنا بتعكس لي ايه؟ بتعكس لي ان في يعني في صفاره كده. هي عباره عن ايه اصلا؟ عباره عن صفاره بتطلع مع الواحد لما بيجي مينلي اكسبيريت يعني غالبا بتظهر في حاله اكسبيريشن. فبالتالي بتلاقي ان الشخص دوت بيبدا ان صوته يبقى ايه، طالع بصفاره كده ولا حاجه شبه كده. طيب بيحصل امتى ده؟ بيحصل مثلا في حاله الازمه، بيحصل في السي او بي تي، في الكلام ده. طيب ده بالنسبه للويزس. وممكن بقى الدكتور يسالك على انواعها، انت مثلا ما عندكش انواعها في المنهج، بس هو سالني على انواعها الصراحه. انواعها اللي هي في منها اللي هي اسمها، مش فاكر كان اسمه ايه، السيبلينج تقريبا، واللي هي السونوريوس او حاجه كده، السونوريوس.
بيبقى هما نوعين كده، اللي هو السيبلينج، لو انا قلتها غلط هكتبها لك في التعليقات. السيبلينج والسونوريوس تقريبا، تمام. بيبقى نوعين كده، بيبقى نوعين هما اللي موجودين. حاول اتاكد لك. التليفون قفل. ماشي. المهم هو هحاول ابص لك عليها واكتبها لك في التعليقات لو انا نسيتها يعني. طيب ايه تاني معايا؟ بعد كده هيبدأ يكلمني مثلا على حاجة زي الكراكلز. الكراكلز ديت عبارة عن ايه؟ عبارة عن اصوات الفرقعة اللي بتحصل نتيجة مثلا ان في هواء مر على مية، في هواء مثلا مر فتح الفيولاي مرة واحدة، بتبقى صوت فرقعة كده، مثلا زي اصوات بتاعة اللزق اللي انت بتفتحها ديت. بيبقى ايه؟ كل كراكل بيبقى ليه ايه؟ بيبقى ليه انواعه. بيبقى فيه فاين كراكل وفيه الكورس كراكل وكده. بيبقى كل واحدة فيهم بيبقى ليها الدايجنوزس بتاعها يعني، تمام. طيب ايه الصوت التالت معانا؟ عندك مثلا زي الاسترايدور دوت بيبقى صوت ناتج ان حصل ايه؟ حصل ان في اللي هو ناروينج في لارج اير واي او ايا كان، يعني مثلا في اللارنجيال سبيس مثلا او كده. يبدا ان الشخص دوت المكان ده اتسد مثلا بسبب فورين بادي او ايا كان، فبالتالي بتلاقي ان الشخص دوت الصوت بتاعه بيعمل كده، فاهم؟ فانا منزل لك الاصوات تحت تقدر تسمعها. يبدا ان الصوت غريب جدا في التنفس وكده، بيبدا يطلع صوت غريب معايا. طيب ده هيعمل لي ايه دوت؟ هيعكس لي ان الشخص دوت في حاله ايمرجنت. انا المفروض ان انا دلوقتي اعمل انترفنشن واخلصه من الحاجه اللي هو فيها دي، تمام. طيب بعد كده البلورال راب ده بيحصل نتيجة ايه؟ بيحصل نتيجة الاحتكاك اللي حاصل ما بين الوولز بتاعت البلورا، اللي هو بتحصل مثلا نتيجة الانفكشن ولا حاجة، فبيحصل ان ايه؟ صوت قرمشة كده او حاجة. برضو هقول لك اسمع الفيديوهات اللي انا هنزلها لك تحت، تمام. طيب اخر حاجة معانا هي عبارة عن الفوكال ريزونانس. والفوكال ريزونانس عندنا هقدر اعرفها ازاي؟ هقدر اعرفها عن طريق ان انا اقول للبيشنت احط السماعه كده على صدره واقول 44 44 44 44. بس طبعا مش هيقولها زي ما انا بقولها لك كده، يعني هو مش هيقولها لك 44، لا انت تقول له وشوشني يا حاج، قول 44 44 44 44، تمام. فلو لقيت المفروض ال 44 اللي انت بتسمعها ديت، المفروض ان انت تسمعها يعني كلمه مطحونه في بعضها كده. طب لقيتها طلع 44، فاهم؟ لقيتها طلعت لي بالشكل ده، فمعنى كده ان البيشنت دوت فيه مشكله بقى، ان هو كده ايه؟ في مثلا كونسوليديشن مثلا او في حاجه كده. ده شبه التكتايل فوكال فريمتس يا جماعه، اللي هي احنا كنا بنحط ايدينا على صدر البيشنت ونقول له قول 44، فبالتالي بنشوف الرنه اللي موجوده في ناحيه اكتر من ناحيه، تمام. طيب بمشي ازاي؟ بمشي زي ما اتفقنا السبيسز اللي احنا اتفقنا عليها، اللي هي سوبرا مامري، مامري، انفرا مامري. ممكن انت كمان انت تستخدمها انتركوستال سبيسز، مثلا انت تحط مثلا انتركوستال سبيس الناحيه الثانيه تنزل 2، الناحيه الثانيه تنزل 2، الناحيه وهكذا. واللاترال بارت برضو ابر لاترال ولور لاترال. وزي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات في منطقه السكابيلار ريجنز، اللي هي سوبرا سكابيلار، انتر سكابيلار، وانفرا سكابيلار، تمام. طيب ما تنساش تقول للدكتور انا عايز اعري ظهر البيشنت عشان ابدا ان انا اوسكالتيد التشيست. اوعى تنسى، من لم يفحص، كان دكتور علام يقولها، من لم يفحص الباك لم يفحص التشيست، تمام. فانت لازم تعرف الباك بتاع البيشنت الدنيا فيه، تمام. طيب سمري سريع بقى، وهقول لك برضو انت المفروض تكون عارف ايه. انت المفروض تكون عارف الكرايتيريا بتاعت السي او بي دي، ان انت تعرف الكرايتيريا بتاعت السي او بي دي، عشان غالبا البيشنت اللي هيجي لك هيبقى عنده سي او بي دي، فانت هتكون عارف مثلا فيزيكولار اللي هو الهارش فيزيكولار بريدنج والكلام ده، تبدا ان انت تعرفه. هنعمل بقى يلا ريكاب سريع. اول حاجه معانا قلنا هنخش على البيشنت، هنقول له هنعرف الاير انتري. هنعرف الاير انتري ازاي؟ ان احنا هنحط السماعه كده في الناحيه ديت ونقول له خد نفس يا حاج وطلعه، تمام. طيب خد نفس وطلعه كمان، واجيبها معايا بالمره عشان اختصر الوقت. مش هعملهم 4 خطوات، ممكن اعملها 3 خطوات. خد نفس وطلعه، قول 44. خد نفس وطلعه، قول 44، وهكذا. تكون اختصرت وقت وكمان ما زهقتش البيشنت منك، عشان البيشنت ممكن يتضايق منك، فايه الموضوع بالنسبه له يكون ما يساعدكش يعني، تمام. طيب فانا عرفت الاير انتري، عرفت الناحيتين شغالين كويس ولا لا، وعرفت الفوكال ريزونانس ان انا خليته يقول 44 في كل المرات اللي انا شغال بيها. كمان هقدر اعرف التايب اوف بريدنج. هو غالبا مش هيسالك على التايب اوف بريدنج، بس ماشي.
يعني هتقول له مثلا ان هو فيزيكولار او كده، لو هو البيشنت طبيعي او كده، انت خلاص عرفت كرايتيريا، ممكن تسمع الاصوات بقى ايه على النت وكده. طيب اخر حاجه معانا هي الادد ساوندز، هتعرف بقى لو في ويزس، لو تعرف لو في سترايدور. غالبا مش هيجيب لك سترايدور، ده كده الشخص هيسيبه يموت يعني، لازم يلحقه. فهيجيب لك مثلا ويزس، هتعرف بقى الويزس اسبابها ايه، سي او بي دي او ازمه او ايا كان. فساعتها بقى تعرف تجاوب كويس بقى ان شاء الله. بس كده، شكرا جدا لكم. يعني شكرا جدا لكم لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.